عبد الله اليوم جايب لنا. تعال شوفوا هاي غسالة حجم 1500 يعني 14 كيلو 15 كيلو تطلع لكم ماركة هيتاشي. هاي مو هيتاشي الاصلي، لا هاي كوبي مغيرين حرف بيها، هيتاشي مكتوب عليها، حجم 15 كيلو. طبعا الغسالة تجي بحوضين، نصف اوتوماتيك، تغسل بطانية من نفر وصغيرة وحلوة، تجي باللون الابيض وبيها تطريز السيلفر موجود بيها. تعال قرب لي على الحوض مالتها، الحوض مالتها حوض يعني مناسب او صغير نسبيا، لكنه ذات كفاءة عالية. فلاتر اثنين موجودة بيه، هذا فلتر هذا فلتر ثاني، وهذا حوض الغسل. اما حوض التجفيف فهذا حوض تجفيف تشوفوه امامكم، تمام فتح لكم اياه. هذا حوض التجفيف، ايضا حوض وسط خلينا نقول عالي. الغسالة راح يجي بها ضمان مدة سنة، عندك ازرار تحكم منها، خاص هذا بالغسالة تقدر تشغل الغسل عن طريق هذا الزر.